من ضحية إلى جاسوسة. هل بدأت إسبانيا عملية التخلص من وفاء عتيد؟ وهل بات عملاء الجزائر يوجهون الخطاب الإسباني؟ خرجت علينا اليوم الاثنين 24 غشت 2026 بعض المنابر والأصوات الإسبانية برواية سريالية جديدة حول وفاء عتيد، الشابة المغربية التي تحولت في ظرف أيام قليلة من ضحية جرى تقديمها باعتبارها هاربة من المغرب بسبب الدين والأسرة ووضع المرأة إلى جاسوسة مشتبهة في ارتباطها بأجهزة مغربية. آخر فصول الرواية جاء به موقع إيدا تيفي الذي زعم أن وفاء شُهدت داخل مقهى في سبتة المحتلة رفقة 3 من رجال الشرطة المغربية العاملين بالحدود. الخبر حسم هوية الرجال ال3 منذ العنوان، لكن البحث عن الدليل داخل المادة يقود إلى نتيجة مختلفة تماماً. الموقع يقول إن سكاناً من سبتة تعرفوا على الأشخاص الموجودين مع وفاء، وإنهم أبلغوا الصحفي تيج جي بارسلو بأنهم عناصر في الشرطة المغربية. لا أسماء لهؤلاء السكان، ولا شهادات علنية لهم، ولا هوية لأي واحد من الرجال، ولا وثيقة أو صورة تثبت أنهم مغاربة أصلاً، ناهيك عن كونهم رجال شرطة معينين في المنطقة الحدودية. الأكثر غرابة أن إيدا تيفي نفسه يقر داخل الخبر بعدم وجود أي تأكيد رسمي إسباني أو مغربي لهوية الرجال أو سبب اللقاء، ويعترف بأن الأمر لا يتجاوز رواية المصادر التي تحدث إليها، كما يؤكد أنه لا يعرف مضمون الحديث الذي دار في المقهى ولا سبب وجود وفاء مع هؤلاء الأشخاص، أي أن الصفة التي لم يستطع الموقع إثباتها في إعداد الخبر جرى تثبيتها منذ العنوان باعتبارها معطى شبه محسوم، 3 شرطيين مغاربة. أما الصحفي صاحب القصة فاختصر بنفسه المنهج العبثي الذي جرى به الوصول إلى هذه المعلومة الأمنية، ففي تدوينة نشرها على منصة إكس قال ببساطة إنهم أخبروني من سبتة بأن وفاء شُهدت مجتمعة مع عناصر من الشرطة المغربية. وهكذا انتقلت القصة من أخبروني إلى خبر، ومن الخبر إلى عنوان، ثم إلى موجة منشورات راحت تتحدث عن جاسوسة مغربية وتطالب بالتحقيق معها، بينما ذهب بعضها إلى حد التساؤل عن دور المركز الوطني للاستخبارات الإسبانية CNI. العبث هنا لا يتعلق بالسخرية من مصدر مجهل فقط، القضية تكشف طريقة صناعة رواية كاملة. 3 رجال مجهول الهوية في صورة داخل مقهى تحولوا إلى شرطة مغربية، والجلوس معهم أصبح اجتماعاً يثير الشبهة، ثم انتقلت الشبهة إلى التجسس قبل أن يبدأ الحديث عن تقصير أجهزة الاستخبارات الإسبانية. وكل ذلك من دون تقديم الحلقة الأولى التي يحتاج إليها أي تحقيق جدي: من هم هؤلاء الأشخاص؟ لكن القصة تصبح أكثر دلالة عند وضعها بجانب ما جرى خلال الأيام السابقة. في 19 غشت قدمت البايس وفاء باعتبارها شابة مغربية تبلغ 28 عاماً دخلت سبتة سباحة، وقالت إنها لا تريد العودة إلى المغرب بسبب ما وصفته بعدم المساواة بين النساء والرجال ورفضها ارتداء الحجاب والخلاف مع أسرتها حول الدين ونمط الحياة. المعالجة منحت هذه الرواية مساحة واسعة، وحولت وفاء إلى واحدة من أبرز الشخصيات الإعلامية المرتبطة بأحداث سبتة. سرعان ما بدأت الصورة الأولى تتعرض للاهتزاز بعد انتشار محتويات من حساباتها القديمة، فقد ظهر أنها عاشت وعملت خارج المغرب، وأقامت في الإمارات، وسافرت إلى عدد من البلدان، وحاولت الحصول على تأشيرات قبل دخول سبتة. وعادت البايس نفسها بعد يومين 21 غشت إلى الموضوع لتوضح أن وفاء ليست مهاجرة اقتصادية، وأنها عملت خارج المغرب وحاولت الحصول على تأشيرات قبل أن ترى في أحداث 30 يوليو طريقاً للوصول إلى إسبانيا، بينما ظلت تؤكد أنها تريد مغادرة المغرب لأسباب مرتبطة بالحرية ونمط الحياة. وبدل أن يقتصر النقاش على السؤال الطبيعي حول مدى دقة الرواية الأولى وكيف جرى تقديمها بهذه السرعة، بدأ تحول آخر أكثر إثارة. أعيد تداول صور قديمة لوفاء وهي تحمل العلم المغربي وصورة جلالة الملك محمد السادس أمام خريطة المغرب كاملة، وهنا ظهر الانفصالي طالب علي سالم ليمنح القضية اتجاها جديدا بالكامل. طالب علي سالم لم ينتظر صورة المقهى ولا أي معطى أمني، نشر صورة وفاء واتهمها صراحة بأنها أجنت دي الرجيم، أي عميلة للنظام، وزعم أن هناك عشرات العناصر المغربية المتسللة وسط الموجودين في سبتة. الاتهام كان قد أصبح متداولا قبل ظهور قصة إيدا تيفي، وهو ما تؤكده آثار منشوره وإعادة تداوله على عدد من الحسابات الإسبانية. وهذه النقطة تغير قراءة الخبر الجديد بالكامل، فصورة المقهى لم تنتج اتهام العميلة المغربية، الاتهام كان موجودا أولا ثم جاءت الصورة بعده لتجد سردية جاهزة لاستقبالها. طالب علي سالم ليس مراقبا محايدا في هذا الملف، هو صوت انفصالي تابع لميليشيات البوليساريو ويدافع عن أطروحتها داخل إسبانيا، بينما يحتضن النظام العسكري الجزائري الكيان الانفصالي ويدعمه سياسيا ويوفر له قاعدة وجوده في تندوف، وهي علاقة موثقة حتى في تقارير خدمة أبحاث الكونغرس الأمريكية التي تصف الجزائر بأنها الدولة التي تستضيف وتدعم البوليساريو.
ومن هنا يطرح تطور قضية وفاء سؤالاً لا يمكن تجاوزه: هل أصبح بعض الإعلام الإسباني يتلقى اتجاه روايته حول المغرب من أصوات تعمل في خدمة الأجندة الانفصالية التي يرعاها النظام الجزائري؟ فطالب علي سالم أطلق اتهام العميلة أولاً، وبعد أيام ظهرت مادة إعلامية مبنية على سكان قالوا لتضع وفاء مع 3 شرطيين مغاربة، وبعدها بدأت حسابات إسبانية تطالب بالتحقيق معها وتنتقل بالقصة إلى مستوى التجسس والاستخبارات. التسلسل في حد ذاته يستحق الانتباه، لأنه يكشف كيف يمكن لاتهام سياسي صادر عن طرف منخرط أصلا في الصراع ضد المغرب أن يتحول إلى إطار جاهز تبدأ بعض المنابر الإسبانية في قراءة الوقائع من داخله. لكن هناك بعداً أكثر إحراجاً في القضية يتعلق بوفاء نفسها، وما إذا كانت قد انتقلت في أيام قليلة من مرحلة الاستثمار الإعلامي إلى مرحلة التخلص منها. فعندما ظهرت وفاء للمرة الأولى كانت قصتها مثالية بالنسبة إلى خطاب يريد نقل أزمة سبتة من ملف الهجرة والأمن ومسؤولية التدبير الإسباني إلى قصة عن امرأة تهرب من المغرب بسبب الدين والحجاب والحريات. أما اليوم وبعد ظهور التناقضات وإعادة فتح سيرتها الرقمية، أصبحت الشخصية نفسها مصدر إحراج للرواية التي صنعت منها ضحية. وهنا بدأ التحول سريعاً: التشكيك في قصتها، ثم وصفها بالكذب، ثم اتهامها بأنها عميلة، ثم ربطها بالشرطة المغربية وصولاً إلى الدعوة للتحقيق معها. النتيجة العملية لهذه الحملة واضحة: وفاء التي أعلنت أنها تريد البقاء في إسبانيا والوصول إلى برشلونة، والتي كانت تخشى مغادرة المكان التي تقيم فيه في سبتة خوفاً من ترحيلها، أصبحت خلال أيام شخصية تدور حولها شبهة أمنية. البايس نفسها نقلت أنها رفضت الانتقال إلى مركز آخر خوفاً من الترحيل، وأنها كانت تنتظر فرصة تسمح لها بالبقاء والانتقال إلى شبه الجزيرة. وهنا يبرز السؤال التي تقود إليه الوقائع: هل بدأت عملية التخلص من وفاء بعد أن استنفذت فائدتها الإعلامية وأصبحت تناقضاتها عبئاً؟ وهل يجري بناء مناخ من الشبهة حولها يسمح بالضغط في اتجاه رفض أي طلب لجوء أو حماية بعدما كانت الصحافة نفسها تقدمها قبل أيام باعتبارها امرأة تستحق الحماية من المغرب؟ المفارقة تكاد تكون مكتملة: عندما كانت رواية وفاء صالحة لمهاجمة المغرب كانت ضحية، وعندما ظهرت عناصر أربكت تلك الرواية لم تتحول المساءلة نحو من تبناها وروجها، بل انقلبت على وفاء نفسها. وفي زمن قياسي أصبحت المرأة التي قيل إنها هربت من المغرب موضع اتهام بأنها أرسلت من المغرب. بل إن البايس نقلت عن وفاء نفسها في المقابلة الثانية قولها إنها ستظل تحمل العلم المغربي أينما ذهبت، وأنها إذا عاشت في إسبانيا سترفع العلمين المغربي والإسباني. لكن التعبير عن هذا الارتباط ببلدها تحول لدى طالب علي سالم إلى مادة لإطلاق تهمة العمالة. وهنا تنقلب الطاولة على الرواية الجديدة: إذا كان حمل العلم المغربي وصورة الملك يجعل مغربيا عميلا، وإذا كان الجلوف مع 3 رجال مجهول الهوية يكفي لتحويلهم إلى شرطة مغربية، فما الذي بقي أصلا من معايير الإثبات؟ والسؤال الأشد حساسية لم يعد يتعلق بوفاء وحدها: هل أصبح خطاب بعض المنابر الإسبانية حول المغرب قابلا لأن تحدد وجهته أصوات انفصالية مرتبطة بمشروع تحتضنه الجزائر وتدعمه؟ وكيف تحول اتهام أطلقه طالب علي سالم إلى سردية تجد بعد أيام فقط من يمنحها عنوانا وصورة وامتدادا إعلاميا؟ قضية وفاء عتيد بدأت كقصة أراد البعض استخدامها لإدانة المغرب، لكنها تحولت سريعا إلى مرآة تكشف شيئا آخر. في أقل من أسبوع صنعت ضحية، ثم استزت روايتها، ثم ظهرت محاولة إعادة تدويرها في صورة جاسوسة. وبين الصورتين يبرز احتمال أكثر إحراجا: أن تكون وفاء قد أدت الوظيفة المطلوبة منها، وأن عملية التخلص منها بدأت فور تحولها من ورقة مفيدة إلى عبء على الرواية.